بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى ويوم الدين. حبايبي أصحابي متابعيني، كل سنة وأنتم طيبين. يلا نبدأ الفيديو بتاعنا النهاردة. بيحكي عن إيه؟ النهاردة هنعمل أكلة جميلة كله بيحبها إن شاء الله. ده توم معايا، حطيت عليه كمون، حطيت عليه ملح، هريسة الشطة، حطيت عليه بهارات. تعالوا نشوف هنعمل ايه دلوقتي مع بعض. ده هقلبه كويس، حطيت عليه شطه ناشفه كمان اهي. ده اختياري، الشطه دي اختياري. تعالوا نشوف هنعمل مع بعض ايه دلوقتي. وبعصر ليمون عليه، وحطيت معلقتين خل عليه بردك، وحطيت معلقه صويا صوص كده، اللي هو بنحط كده تقلبها كويس بقى، اقلبها كلها ببعضها. التوم بتاعي طبعا كمان مفرزراه، فبقلبه كويس عشان يفك جامد. تمام، تعالوا نشوف بقى هنتبل ايه مع بعض كده. اللي ما يعرفش قناتي لغايه دلوقتي، انا يوميات هبه. انزلوا اشتركوا في قناتي واعملوا لي لايك فضلا وليس امرا. بفتخر بكل متابعيني في كل مكان. ربنا يديمكم نعمه في حياتي ان شاء الله باذن الله، ونكبر سوا يا رب دايما. دلوقتي بخرط الطماطم دي، بخرطها زي السلطه كده. هحطها على التتبيله واقلبها كويس فيها، وهقلبها فيها كويس. وحطيت عليها كمون. يلا نشوف هنتبل السمك ده ازاي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. صلوا معايا وسلم على سيدنا محمد. حبايبي أصحابي، دلوقتي بنتبل السمك من كل مكان فيه. أنا جايبة سمك كده مخرطاه، بقول لكم انزلوا اعملوا لي إعجاب. وبقلي بطاطساية وبخرط دلوقتي سيبنا السمك نتبل. تعالوا نعمل بقى الحاجة دي دلوقتي. بخرط البدنجانية بالشكل ده، قشرتها وبخرطها كده، بخرطها مكعبات. طريقة جميلة جدا البدنجان، وحسيت انها ما بتشربش زيت كتيرة. مامتي كانت بتعمله لنا كده واحنا صغيرين. انا عن نفسي ما كنتش الاول بحب الفكرة دي، بس بجد لما لقيتها ما بتشربش زيت دلوقتي جميلة وموفرة وكده وكويسة، وبيبقى عامل ايه جميل جدا في الطعم كمان. وما بيبانش خالص ان هو كده اصلا، ده انت بتاخديه لون وتقليبه وتقليبه وتقليبه، بيبقى شكله جميل جدا كأنك قليه برضك. تمام، خرطت البدنجانيه كلها هي. هنقوم حاطينها جنب الحاجه دي، جنب الفلفل كده والشطه ده. الشطه مخرطاها كده، اقوم حطاها جنبها ومغطياها واسيبها ايه، واحط لها شويه زيت بردك علشان تاخد سواها. ولو عايزه زيت تاني مش هحرمها بردك، هديها زيت واغطيها برضه. كل ما اجي اقلب كده لو لقيتها محتاجه زيت من الارضيه عشان ما تتحرقش مني، اقوم حاطه لها بردك حاجه بسيطه. تمام كده. البدنجانه دي كانت موجوده عندي في التلاجة، قلت اما اخرطها واعملها كده جنب اكله السمك. اتاكلت ما اتاكلتش ايه، تنفع في اي وقت عادي يعني. بس هي كانت جميله جدا. ودلوقتي بحط عليها معلقه شطه وزعتها عليها، معلقه كمون، معلقه ملح. ده هيساعدك ان البدنجان والفلفل والشطه اللي انت حطاهم ده ما يشربوش زيت، هيطردوا الزيت بتاعهم في الاخر. كمون اهو.
النار بوريكم النار عاليه جدا اهي. النار طالما عاليه كده اعرفي ان البدنجان هيتشوح معاكي بسرعه ومش هياخد وقت مع الغطا ده. بس اطلعها عشان كده تتحمش مني اهي. اطلعها بقى واحط غيرها، وتعالوا نشوف السمك هنعمل فيه ايه. صلوا وسلم معايا يا احبابي اصحابي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا شفيع يا سيد الخلق اجمعين. يلا دلوقتي نشوف هنعمل ايه في ده دقيق، نحط عليه معلقه كمون. بتبل الدقيق بردك علشان يبقى واخد نكهه من بره بردك السمك حلو. حطيت عليه معلقه ملح، حطيت عليه بوريكم دلوقتي معلقه نشا. تمام كده، واقلبها كويس ويلا بينا نقل السمك بتاعنا. واحنا بنقلي السمك بنقلي بردك جنبه البطاطس والبدنجان كان خلص، طلعناه بردك وجهزناه في الطبق. يعني ايدينا في كل حاجه شغاله علشان كله يعمل مع كله، يجهز مع بعضه، يبقى الاكل كله بتاعك سخن كله مع بعضه، مش حاجه سخنه وحاجه بارده. يعني السمك يبقى سخن، يبقى الرز اللي الطاسه اللي ورا دي انا لما عملت فيها الرز كان موجود عندي سخنته بردك. عامل رز والسمك اهون، وهعمل السلطه. يعني ايدي ايه كده، يعني ايدي كانت شغاله في كل حاجه. الشطوره تخلص كل اكلها سوا مع بعضه، بحيث ان كله يبقى سخنان مع بعضه، مش حاجه بارده وحاجه دافيه وحاجه سخنه وكده. طلعنا السمك تمام كده. دلوقتي خلصنا طلعنا السمك، هنحط كمان غيره. خلص الكميه بتاعتنا. صلوا وسلم معايا على حبيبي شفيعنا سيد الخلق اجمعين عليه افضل الصلاه والسلام. دلوقتي بنحط بقيه السمك بتاعنا نخلصه قليه. خلصنا السمك وعملنا السلطه وقلينا البطاطسه، واللي عاوز ياكل بعيش ياكل، واللي عاوز ياكل برز ياكل، وبألف هنا، وكل سنه وانتم طيبين.